منتخب عشية مباراته الحاسمة أمام جنوب إفريقيا برسم ثمن النهائي، وضع المنتخب المغربي آخر اللمسات تحضيرا لقمة كروية مثيرة سيسعى من خلالها لمواصلة المشوار على الأراضي الإيفوارية. المزيد من التفاصيل في سياق تقرير موفدنا مهدي فودي. من سان بيدرو إلى ياموسوكرو، تأشيرة العبور للدور ربع النهائي تحسم في موقعة الثمن ليلة الثلاثاء بملعب استاد لومبوكو أمام جنوب إفريقيا. لقاء شاءت الأقدار أن تدخله كتيبة وليد الركراكي منقوصة من أحد أبرز أسلحتها الهجومية. سفيان بوفال أضحى خارج المنافسة، ومشاركة حكيم زياش من عدمها لا زالت موضع شك. سفيان أصبح الآن خارج الحسابات. أعتقد أن مشاركته في البطولة قد انتهت. لقد فقدنا عنصرا مهما. قد يحدث هذا خلال المباراة، والحال لا يختلف أثناء التدريب. تعرض لإصابة عضلية ستمنعه من المواصلة معنا باستثناء حدوث معجزة. سنرى كيف ستسير الأمور. بالنسبة لحكيم زياش فقد تعرض لإصابة على مستوى الكاحل أمام زامبيا. نحاول جاهدين تأهيله للحاق بالمباراة القادمة، وإن اضطررنا للمخاطرة فسنفعل ذلك، لأننا بحاجة إلى أبرز لاعبين في الميدان. نصب كامل تركيزنا على هذا اللقاء، ولن تؤثر علينا الإصابات ولا معطيات أخرى. نلعب من أجل المغرب ونطمح للتتويج باللقب. الآن التركيز كله على المقابلة اللي جاية ديال غدا إن شاء الله. الدراري احنا واعيين بالمسؤولية اللي علينا. كنتمنوا إن شاء الله نكونوا عند حسن ظن الجمهور المغربي، وما كاينش كيف قلتي ماتش سهل ولا ماتش ماشي سهل. حنا كندخلوا اول حاجه عاجزين على باش نحققوا واحد النتيجه ايجابيه. عقبة أسود الأطلس القادمة هو الخصم الوحيد الذي تمكن من الإطاحة برابع العالم بعد مونديال قطر في ختام تصفيات هذه النسخة. مباراة شكلية تختلف عن سياق صدام الثلاثاء. أبناء هوغو بروس يستهلون أدوار خروج المغلوب بهدف الوقوف سدا منيعا أمام طموحات المصنف الأول قاريا، والمدرب البلجيكي واثق في قدرة لاعبيه على خلق المفاجأة. لقد فزنا على المنتخب المغربي في جوهانسبورغ خلال السنة الماضية. لعبنا مباراة رائعة على أعلى مستوى. هذا يعني أننا قادرون على تحقيق الفوز، لكن يجب علينا لعب المباراة ونحن في أفضل حالتنا. نحن قادرون على خلق مفاجأة أخرى خلال هذه النسخة بإقصاء منتخب كبير كالمغرب. تأكيد الحضور في محطة الربع للمرة الثانية تواليا يمر عبر إزاحة جنوب إفريقيا من الطريق وسط إكراهات تجبر أبناء وليد الركراكي على التأقلم مع الوضع الراهن والتعامل معه بواقعية. شبح الإصابات يطارد أسود الأطلس قبيل مواجهة جنوب إفريقيا في قمة كروية لا تقبل القسمة على اثنين، والمتأهل يضرب موعدا مع منتخب الرأس الأخضر في دور الربع بالعاصمة ياموسوكرو. مهدي فودي، بين سبورتس، من مدينة سان بيدرو. هذا وبإمكانكم مشاهدينا متابعة مباراة المغرب وجنوب إفريقيا على قنوات أفكون 1 و2 و3 على الساعة 11 مساء بتوقيت مكة المكرمة. نعود إلى مهدي فودي الذي ينضم إلينا من سان بيدرو، حيث هذه المباراة المنتظرة بين المنتخب المغربي ومنتخب البافانا. المنتخب المغربي كان سببا في تأهل المنتخب المضيف مهدي، نتمنى أن يكون أيضا سببا في تأهله أيضا للدور القادم، وهذا هو الأهم والمهم. طبعا مساء الخير حمد، ولو أن الخبر الأبرز هو تأكيد رسميا إصابة سفيان بوفال من طرف وليد الركراكي، إصابة عضلية تبعد اللاعب عن باقي أطوار كأس إفريقيا تعرض لها خلال حصة تدريبية، وأصيب في نفس المكان الذي أصيب فيه خلال الأشهر القليلة الماضية مع ناديه الريان القطري. ضربة موجعة إن صح القول يتلقاها المنتخب المغربي قبل المواجهة الحاسمة أمام جنوب إفريقيا، وكما يقال المصائب لا تأتي فرادى. ينضاف هذا الغياب البارز إلى الشكوك حول مشاركة حكيم زياش. وليد الركراكي وصف عودة بوفال بالمعجزة خلال المؤتمر الصحفي صباح اليوم، وكذا أن زياش ليس على أتم الجاهزية. الطاقم الطبي يحاول جاهدا تأهيله للحاق بمباراة الغد، وسيقرر في مصير مشاركته غدا في آخر لحظة. زياش تدرب هذا المساء على انفراد خلال آخر حصة تدريبية أنهتها العناصر المغربية قبل ساعة ونصف تقريبا. أتوقع أن وليد الركراكي لن
يغامر به كأساسي. صحيح صرح بأنه إذا استوجب الأمر المخاطرة فسيخاطر به، لكن استبعد المجازفة به كأساسي. ربما المدرب كان يقصد إشراكه أثناء المباراة إن كان المغرب متأخر في النتيجة لا قدر الله. لكن على أي ستتضح الصورة غدا زميلي حمد لنتحدث عن المعطيات الإيجابية. عودة وليد الركراكي على دكة الاحتياط وعودة نصير مزراوي واصل التدرب مع المجموعة بشكل طبيعي، وقد نرى أساسيا قد يعتمد عليه وليد الركراكي في مركز الظهير الأيسر. الآن يجب التأقلم مع الوضع الراهن بمعطياته السلبية والإيجابية كذلك. المغرب بمن حضر، البدلاء وعديد الأسماء قادرة على سد الخصاص وتقديم الإضافة ما دامت روح المجموعة هي جوهر وأساس اللعب المنتخب المغربي. المباراة لن تكون سهلة أمام البافانا منتخب يدخل اللقاء بهدف الإطاحة برابع مونديال قطر. المدرب هوغو بروس يرى أن لاعبيه بمقدورهم خلق المفاجأة، علما أن جنوب إفريقيا كان الخصم الوحيد الذي تجرأ على هزم المنتخب المغربي بعد مونديال قطر، ولو أن المباراة كانت شكلية ليس إلا بعد أن كان الفريقان قد حسما تأهل مسبقا برسم تصفيات هذه النسخة. لكن تبقى مباراة مرجعية بالنسبة لمنتخب جنوب إفريقيا، ومباراة بمثابة مصدر لشجاعة لاعبي البافانا. نتمنى حظ موفق لأسود الأطلس من أجل تحقيق المبتغى والمراد والعبور إلى الدور الربع النهائي للمرة الثانية تواليا بعد نسخة الكاميرون، وشد الرحال صوب العاصمة ياموسوكرو من أجل ملاقاة منتخب الرأس الأخضر. أفضل ما قلت بأن المغرب بمن حضر. شكرا جزيلا لك مهدي فودي من سان بيدرو. مواجهة أخرى ستضع مالي وبوركينا فاسو وجها لوجه في لقاء مفتوح على كل الاحتمالات. تدخل النصوص قرر الاتحاد الكونغولي لكرة القدم الاستئناف ضد قرار الاتحاد الإفريقي بعد رفع الإيقاف عن مدرب الأسود وليد الركراكي عقب ادعاءات بشأن خروجه عن النص خلال مواجهة المنتخبين في دور المجموعات بكأس إفريقيا في كوت ديفوار. وأعلن الاتحاد الإفريقي لكرة القدم يوم الأحد رفع الإيقاف عن الركراكي، مما يعني أحقيته في التواجد بالمنطقة الفنية خلال مباراة الأسود أمام جنوب إفريقيا اليوم الثلاثاء في الدورة الثمن النهائي لكأس الأمم الإفريقية. وأشار الكاف إلى أنه أيد بشكل جزئي الاستئناف الذي قدمه اتحاد الكرة المغربية ضد قرار إيقاف الركراكي 4 مباريات مع وقف التنفيذ في مباراتين بعد تورطه في الأحداث المثيرة للجدل التي شهدتها مباراة المنتخب الوطني أمام الكونغو الديمقراطية الأسبوع الماضي في دور المجموعات لكأس الأمم الإفريقية. وعلق اتحاد الكرة الكونغولي على قرار رفع العقوبة ببيان جاء فيه: اقتناعنا منا بالطبيعة غير المبررة على الإطلاق لهذا الإلغاء، يعلن الاتحاد الكونغولي لكرة القدم عن نيته رفع الأمر إلى محكمة التحكيم الرياضية الطاس بعد تلقي فحوى القرار. وأشار البيان إلى أن الركراكي أدلى باعترافات تفصيلية ومشاهد الاضطرابات لا تترك أي مجال للشك في أنه كان هو المخطئ. وسيواجه المنتخب الوطني المغربي اليوم الثلاثاء منتخب جنوب إفريقيا برسم الدور الثمن النهائي من كأس الأمم الإفريقية.